الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث، لأني عربي والقرآن عربي وكلام أهل الجنة عربي. رئيس الحفل المأمون وأساتذتي الأجلاء وإخوتي الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن مما يسرني هو أن أقوم اليوم أمام فضيلتكم متحدثا عن كلمة وجيزة حول موضوع أهمية اللغة العربية وضرورتها في محيطات المؤسسات الدينية. أيها الأحبة الكرام، إن المتأمل في تاريخ الأمم والسيادات وتعاقب الأمجاد والحضارات يلفي فيها ركنا ركينا وقطبا متينا من أقطابها، يعد من أهم ثوابتها وسبب عزها وقيامها. ذلك هو لسانها ولغتها، وإننا أبناء هذه الأمة الإسلامية. قد من الله علينا بأفصح لسان وأبلغ بيان. أيها الإخوة الشباب، إن اللغة العربية لغة القرآن والسنة، ولها صلة وثيقة بالدين الإسلامي، وهي من إحدى اللغات الست العالمية المسجلة لدى الأمم المتحدة. يا رجال الغد وعلماء المستقبل، إن اللغة العربية شعار الدين ووعاؤه، ومما يزيدها شرفا ومكانة أنها لغة خاتم الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم، فهي أغنى اللغات بالمفردات والمترادفات، لها عذوبة في اللفظ ونغم في النطق وجمال في الحديث. يقول الشافعي رحمه الله تعالى: أوسع الألسنة مذهبا وأكثرها ألفاظا. رجال الأمة الإسلامية، إنكم تعرفون جيدا إن لنا صلة وثيقة باللغة العربية على رغم تواجدنا في المحيط العجمي، وهي أن الرضيع بعد الولادة أول ما يسمع هو الآذان بالعربية، وبعد الوفاة تصلى عليه الجنازة باللغة العربية، وحتى يسأل في القبر باللغة العربية، وحتى في الجنة لغته هي العربية، وفي الدنيا يقرأ القرآن وهو بالعربية، ويسمع الآذان 5 مرات في اليوم بالعربية، ويصلي صلاة وهي بالعربية، وكافة أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم بالعربية. والدراسات الإسلامية أي الدرس النظامي مناهجه باللغة العربية، فعلم أن مصدري الإسلام الشرعية الأساسيين بالعربية، فالحق أن نقول لغة الإسلام والمسلمين هي العربية. أيها المسلمون، نحن لا نطالب الناس اليوم بأن يكونوا أمثال سيبويه وابن العقيل وغيرهم من أعلام اللغة والبيان والشعر واللسان، ولكننا نريد أن يتعلموا منها ما يعنيهم على تدبر كتاب الله وتذوق ألفاظه وفهم معانيه والتعمق في مقاصده ومرامه لأجل تطبيقه والعمل به، لأن العربية أساس هويتنا. يقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تفقهوا في الدين وتعلموا العربية. شكرا على حسن استماعكم، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.